يا زهراء، فاطمة عنواني يا زهراء. الله يحفظكم. احنا بجوار وفي مرقد امير المؤمنين، في مرقد، ممنون بخدمتكم، في مرقد امير المؤمنين سلام الله عليه. الله يرحم ابائنا وابائكم الماضين ويحفظ الباقين. ان شاء الله هذه الابيات ستكون رحمه لهم هذه الليله. ها بس اريد صوتك بعد عيني وياي. ها رحمه الله على الذي رباني، رحمه الله على الذي رباني، عايم بحب حيدر خلاني، عايم بحب حيدر رحمة الله على الذي رباني، رحمة الله على الذي عايم بحب حيدر خلاني، عايم بحب حيدر. اخواني الميمنه انتم ويانا بغير حفل، شنو الموضوع؟ شو لا جواب لا صلوات كل شو ماكو. اريد صوتكم ويا صوتكم ويانا. ارفع ايدك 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 ايدك. هلا هلا. رحمة الله